Coucou. Alors, اليوم أنا عند إيكيا parce que j'ai quelques articles que j'ai besoin d'aller رحلت وحبيت نوريلكم quelques trucs là يتباعوا c'est trop mignon. I can't hear. You're too far away. Et les prix sont raisonnables. Bon, je peux pas vous montrer tout en détail, c'est juste ça que je trouve من بعيد. Mais إن الخطرة الجاية نجي نوريلكم les détails. هما لهنا سي دي بياس يقسموهم باش يوريلكم لو سيجور تاع chaque chambre. Par exemple, le mètre carré comment vous pouvez aménager votre intérieur على حسب واش عندكم نتوما متر كاري ديالكم. Alors شوفوا كيما كون عندكم خزانه ولا بلاكار ولا ديروا غير امتحان هكذايا وديروا لها هاد تجي تعلق فيها من الفوق. alors تربحوا دي زيتاجير كوم سا تحطوا فيهم لي ساك حوايجكم يرفد لكم بلوس اولو دو تحطوا هذا فوق هذا في هذا لو كوتي اون بلوس تاع القماش ما يتوسخش ومن اللور كامل فيه دوك لي فيل لو يتنفس. Alors, il y a des côtés aussi تاع دراري يعني بزاف اللي يحبوا يشوفوا تاع دراري. هم كبار ils sont à 5 €, même les chambres pour enfants. Voilà. Maintenant ce qui est bien c'est واحد يجي pour inspirer. كون عندكم ديروا des enfants ولا ان شاء الله تخرجوا هكذا تشوفوا تدوا دي زيدي وين لازم تبدلوا لهم كيف كوم تابي quelques décorations. C'est pareil, c'est des rangements, etc. Franchement, là, قبل ما de la décoration, là, كل خطرة نجي نشوف, je prends des idées. Après, je commence à noter واش خصني واش ما خصنيش les couleurs. Parce que c'est évident نبدل هذيك الحاجة ولا لا سي نورمال ما نروحش نبدلو كلش وكاع لا ديكوراسيون ديالنا. نشوفوا غير الحاجة اللي نقدروا نخلوها ونبدلوا لها نعطوها نوتر غو, نبدلوا لها لا كولور ولا نغلفوها ولا نبدلوا لها بلاصه ولا ندخلوا عليها حوايج واحد اخرين كوم دي زيتاجير ولا كوم دي لوميير pour donner une nouvelle vie. كاين تاني كيما هاد لو لي كيكون بيبي تحطوه الفوق ابخي يبدا يكبر تحطوه لتحت وعندكم لي تيغوار من تحت ابخي غامين ولا لو تقدروا تحلوا له لو لي تاعو يولي هكذا جون شغل كنابي. سي با بيت اوسي. الناس كي بيان اوسي سي كو الناس تجي تمست الدراري الوغ كاش يقولهم نو ما تمسوش ولا الوغ تو سكي اكسبوزي نقدروا نمسوه نقدروا نقعدوا فيه نوضوا فيه نطيحوه يتكسر ما يقولكش ني رومبورسمون ما يقولك ما تصوريش ما والو. حاجه ثانيه اللي مليحه لي لوميير ثاني بور اكليري لا شومبر دونك تاعكم على بنا بلي دراري ما يفوكش يرقدوا في الظلمه والفولهم الحاس والفولهم يبدو هكذا باش ما يقعدوش يخافوا الظلمه ولا يخافوا حاجه واحده اخرى. انا دوك انا نروح هاد لو كوتي تاع دواوي باسكو انا لازم لي دواوي سبيسيال نشريهم وان شاء الله نوريكم على فان كلكو ارتيكل اللي شريتهم وندير لكم une autre vidéo واحده اخرى نهار كي نديكوري الدار ديالي.
هيك هادو كامل يبينوا كيفاش يشعلوا كيفاش باسكو كاين اللي قاويين كاين اللي ماشي كاين اللي شغل تاع شبح برك كيما هادوما جايين شغل فيهم هاد لي موتيف جوست تاع شبح connecté avec la tablette. Alors دوك لهنا راني في كوتي تاع الماعن حاجه اللي تعجبني نوريها لكم. الوغ فوالا جو فلاشي سور هاد الكيسان تاع الماء بزاف شابين. كما جينيرالمون زعما تاع هنا تاع الويسكي ولا مي شابين هادو تاني مي كوميم سي بريسك €2.50 الواحد. حاجه واحده اخرى انا كنت شاريه هديه اللي شافوا لي فيديو تاعي على بالهم بلي عندي انا هاد القرعه ندير فيها الحليب الي تري تري سوليد طاحت لي بليزيور فوا في القاعه وما تكسرتش. الوغ دوك لهنا نشوف بلي كاين بليزيور تاي خرجوا هاد لا بتيت تاي ثاني فوالا هاي لا كاين تاني هاد لي كراف بالفلكي هذا اللي من الفوق هادوما تاني شابين هادوما اوسي هادوما شويه فراجيل مي تاني شابين ندير فيهم تاني بور لو جو مع الصباح ولا سي بو اوسي. هادوما ما نحبهمش بزاف باسكو عندهم فمهم محلول الوغ يجي واعر باش تفرغهم ماشي كيما هادوما. Ah, ça c'est vrai. Ça, ça tu fais pas par exemple avec ça tu fais pas noisette. Moi tout le café. هادوما ثاني شويه كبار اللي يشربوا قهوه بزاف. الوغ هادوما لي سالادي سون 1 اورو. شنو هادوما ثاني سوليد انا عندي منهم. كاين هادوما وين سالاد بالله هذه لا كافيتير ولا لا تيار تاني سي بيان انا عندي منها اوسي. اي فوالا لهنايا تو سكي كافي ترموس تاع الحليب الكيسان. Ce qui est bien c'est que vous pouvez acheter en détail كيما تقدروا تشريو voilà complet. C'est joli. وكل حاجه تلقاوها هنايا مشبحه ولا في الفيديو تباع مش حيحطوا حاجه ما كوش حد تلقاوها. فوالا هم ليك هادوما تاني تاع بكري فين بزاف لي غادي يلونوهم ستيل جابوني. هادوما تاني عجبوني كيدير شليطه ولا يدير دي بتي تروك هكذايا سي باغ كاين الصغير الكبير فوالا كاين هكذا وكاين لو بلو غران فوالا. سون با شير اوسي. هادوما تحبوا تحطوا فيهم كيتشاب مايونيز ولا دي بتيت صوص هكذا ولا القيمات اوسي ملح
bien même les chemins de table. Alors, du côté t'as معارف etc. اللي تلقاو plusieurs modèles, plusieurs motifs. يعني حتى هاد الكبار هاد ناس pour la salade. تلفوتو بهم la salade et tout. Voilà, petite douche. Ça aussi c'est mignon. Voilà. Trouver tout ce que vous souhaitez. Voilà. Tous les rayons هدايا تاع المعارف المواس ما تتلفلكمش كامل. Voilà, كيما كنتو تشوفوا هنا كاين الخيوط en silicone. Sont plusieurs tailles عندك عندما ملاح باش كي تكونوا طيبوا ما عندكمش غطيوه ولا تغطيو بها عندك لي طاي اللي كاين. فوالا سو ديسبوزي ici. Alors fait le côté فيه مقالي وكسارن اكسيتيرا ملوك بلوس ماتيير مليحه. تحبوا ديروا لي كرياد تاعكم ديروا مشوي ولا اللحم ولا شي حاجه خضره. فوالا سينو لهنايا تو سكي صفايات تاع المقالون تاع شلاضه تاع قليان. وهنايا كيف سي كسارن و لي مارميت. وهذه ثاني هذا نشتها ديجا في الجزائر تتباع. الوغ باش فوالا باش تفطروا فيها ولا تغلوا تفطروا فيها ولا تغلوا فيها. الحاجه اللي عجبتني فيها سي كو ما تديش بلاصه. فوالا كي تكملوا بها تعاودوا تغلقوها هكذايا وتدخل تولي فيها والو. سميو كو هكذايا ولا هكذا كيدير لكم بزاف ليسباس في الاخر في البيت تاعكم. بلي سي اون سيليكون يعني با تري دور. تقدروا تخبوها وين جات. اي فوالا ايكيا تاع نهار اليوم. انتو ما لقيتش حاجه كبيره واش راني نحوس. مي ان شاء الله نهار كي ندير فيديو تاع لا ديكوراسيون تاعي تاع الدار نوريكم كاع واش شريت من قبل وكيفاش نديكوريها. الوغ خرجنا دوكا من الكوتي تاع الماعن جينا لهاد لو كوتي تاع مخادد لي بوف ريدو tout ce qui concerne la cuisine. Voilà. دما المقاعد اللي حالوا عليهم حبيت دابا تفريشها. تقدروا تحطوهم ديريكتومون في القاعه كما كنحطوهم في انا عندي واحد المابلو ان توكا معدن نحطو في نبدلو القاعده ديالو ونحط فوق فايس هكذا باش يجيني شغل كنابي وماشي كنابي شغل مطرح مي فوق عمود. شوف قبل واش يخرج عليا واش يساعدني في السلومه حاجه اللي تدوم لي ماشي نبقى كل خطره نشري بالك يتقطعوا بالك ما نقدرش نغسلهم اكسيتيرا. سينو عندكم لهنا تشوفوا المخايد سامي ديالي jusqu'à là-bas. Voilà. Alors
كاين هنا هاد لو كوتي تاع لي ريدو سي ان كوتي اوسي بزاف كبير ان شاء الله نعاود نولي الخطره الجايه بعقلي بغرضي وندير لكم كاع لي ديتاي تاع لي ريدو تاع لي كولور. هنا كاين لي بلاد فوالا. هنا كاين كوفرلي فوالا. Là, quand il me fait la voix d'y aller, je suis en hygiène et voilà, alors on est bien, en plus, عنديش بزاف الوقت, mais Inch'Allah, je vais vous filmer tout ça la prochaine fois. Sinon, on peut mettre ça dans la maison. Mais on est à côté t'as les tapis. Oh, c'est bon, hein? Les balaises. Les tapis t'as les drômes indibables, les tapis t'as les couloirs. Il y a plusieurs motifs, plusieurs modèles. Les tapis qui coûtent très très cher au Mahadoma oriental, تاعنا هنايا تاع العرب, كان الشغل تاع أصحاب الصحراء, أصحاب غردايا, etc. تشوفوا هاد لو تابي هاوليك وشنو يسون إيمونس, كبار بزاف. شوفوا لو بري, il est à 1200, 1300. Et pourtant les couleurs ماشي حاجة كبيرة ولا كيما راكم تشوفوا الخدمة تاعو. هادوما كاين بزاف اللي في الجزائر يزون ابوندوني هاد لي تابي هادوما, بصح سي لي بلو شير. من هنا اللي يشروهم اللي يقول انا وانا هادوما يا حسرة شحال كانوا عندنا هادو شوفوا هكذا. انا وحده نشوفهم هكذا تالمو كبرنا بيهم ويتو, ما عندنا حاجه فيهم. نحبوا دوكا بلوس مودرن. ميم لي كولور جوغ ماشي شابين ماشي حلوين, مي سي لي بلو شار. هادي هادوما سي لي فري تاني تاع البقرة ايتو, سي لي فري تاني سون تري تري شير, مي سي لوكس كوميم. هادوما تحطوهم سي لوكس. فوالا كوتي تاع لي تابي. عندك لي تابي لي راهم دوكا سامبل. Les prix sont pas par rapport à هادوك اللي عندنا حنايا تاع كل يوم. وكاين دي بتي تابي تاع 10 يورو. كاين هادوما, كاين هادو. هادوما ساتو عندك شغل هيدورة 12 يورو. هذا اللي شابة هادي تاني 50 يورو. هادوما شوية غاليين. نشوف واحدة لهيكا هادية. هنا راني في كوتي تاع لي سال دو بان. C'est des petits espaces, les déros ferront une très belle déco. Mais quand même c'est long, plus large. J'aime bien la décoration des salles de bain, ça change un petit peu. Si vous avez remarqué qu'il n'y a pas beaucoup de couleurs, ton sur ton.
D'accord. Non, c'est que je ne le vends pas tout de suite. Je ne vends pas tout de suite, donc voilà. Ça. C'est un petit rideau. Le look, la douche. Directement la robe. Je trouve que c'est très beau. Ouais. دراري عندهم plusieurs décorations, des petites meubles, des petits meubles هكذايا باش يعطوا لي هادي شحال من نستنى فيها ينقصوا لها سومه، ما حبوش ينقصوا لها وبليس بغات ينقصوها تنقص لا لوميير. واحد 3 سنين وانا رايحه جايه نستنى لي صال ما حبوش ينقصوا لها. سي تري كلاس شيك يديروا هاد لو كوتي تاع حطب مع هكذا حاجه سومبر في الكري في النوار avec du blanc. Franchement ça donne un côté trop classe. Presque كامل يديروا الكوتي تاع حطب في الصال دو بان و ça joue على لي كولور تاع الحطب ماشي كامل لا ميم كولور. كاين هاد الحطب الابيض كاين هاد الحطب جاي هكذايا مارون. هنا شفنا هاد الحطب الاصفر. Alors franchement, il faut changer un petit peu les couleurs تاع الحطب. Alors nostalgie خفيفة تاع بلاد الدجاج ولا شي حاجة. جادور الريحة تاعهم. Alors هاد لي كيسون هادوما اللي هنايا بزاف شابين. فوالا سي بون ديروهم هكذايا في اونطخ الاخر ديالكم مرفع ولا هكذايا تخبوا فيهم واش حبيتو تقدروا تحطوهم بهاد لافانيا هكذايا في سال دو بان ولا سينو تحطوهم نورمال هكا وتحطوا فيهم كاع الخربه اللي ما نسحقوهاش ولا ما كوش حابين تبان في لو صالون في البيت ولا في البلاكار ولا في الخزانه تاعكم اكسيتيرا. لا فوالا كاين بليزيور موتيف هكذا في البلون. انا كنت ديجا شاريه تاع بابي بالقماش مي انا دوكا جبت بي بور لو صالون ندير الاخرين ندير هادوك تاع الحطب يخرجوا شابين خير. عندكم هم هكذايا نجي شغل فيلي تقدروا تحطوا فيه غيرلوند في الليل ولا تشعلوها ولا لا الضو تجوزوا عليها شي حاجه هكذا دوبلكم بيان يجوا هكا مغلوقين. سون تري فاسيل باش تركبوهم. هاد لو موديل يجي شويه مغلوق. فوالا alors نعاودو ليكم لهنا كوتي تاع لي لومب اكسيتيرا باسكو جي با تروفي مون بونور tout à l'heure. اي بان قلت لازم ندور لهنا نشوف بيان جو في بيان فيزي واش ندير واش ما نديرش واش نقدر ندير واش ما نقدرش ندير باسكو جي با دو بلافوني. جي با دو بلافوني كي veut dire ما عنديش لومبا في الحيط. لازم ندير لومبا لي لومبا هكذا شغل دي زاباجور ولا يجوني في الكوان. بنيه تاع فرنسا قديم هذاك ما كاين بزاف اللي يديروا شوفاج سونطرال في لي بلافون ما فهمتش علاش مي فوالا شغل ما عنديش بلافوني ما نقدرش نديرها لوستر. لازم ندو غير في لي كوان ولا دي تروك كوم سا نوريونتيهم انا ولا راني حابه في لي كوان ولا باش يضوولي. جو سي با انكور
comment je vais faire avec هاد الضوء باسكو ما ولفتش انا الضوء ضواوي هكذايا ولفت الضوء بروجيكتور في الدار مي فوالا لازم نلقى الحل. C'est vraiment ce qu'on a besoin. Vas-y, je te l'allume. Je te l'éteins, je te l'allume. Moi j'adore ce style bambou. C'est joli. Ah, j'ai trouvé la solution, je vais mettre ça. نعلقو في الحيط جاب لها بشي دويلي. Alors, عندكم هادوما aussi اللي يجو هكذا. Franchement, هادوما c'est des lumières chaudes. شغل ديروهم زيادة c'est juste pour la décoration parce que ما يضويو لكم والو. هذا c'est en papier. مادام شحال من يخرجوا هاد الموتيف هدايا. انا كان عندي واحد هكذايا مي صغير عليه كي تكونوا تقيسوه ولا alors يتقطع باسكو سي اون بابيي لي ترو فراجيل سينو هادوما نتوما بالكو هادوما يجوا من الداخل هكذايا دوري ولا برونز كيما هادوما اوسي ما يعطوكمش الضو هذيك القويه سي دي يجوا هكذايا يجوا فيهم الضو pas très très clair شغل تجي حاجه شويه مظلامه فيهم mais c'est très très beau. ولا عندكم لي سبوت وتزيدوا هادوما c'est très beau mais si il y a que ça ما يضويوكمش بزاف surtout avec les lumières là les lumières chaudes ça chauffe déjà la pièce et c'est pas très très beau. Et juste avant de sortir je vais mettre ces lumières. Des lumières de décoration les trop de l'odérum c'est très à la mode هادوما هكا اللي يجوا طايحين plafond juste avec un fil يديروهم généralement فوق طابلة تاع الماكلة ولا في les couloirs ولا c'est très très beau là dans une allée ولا salle à manger juste فوق طابلة تاع الماكلة كيما قلت لكم. مي في الكوزينه سي ديروها جوست فوق طابله تاع الماكله داكور مي باش تضوي لكم كاع الكوزينه ما كاش منها هي ما يفوكش تشوفوا لا لوميير اللي راهي لهنا باسكو لو ماغازا يلي ديجا بيان ايكليري من الاول فيه ديجا لي لوميير. الوغ شانا نشوفوا لهنايا سي نشوفوا لا ديكوراسيون ماناش نشوفوا الضو تدوها لداركم تلقاو الدنيا مظلامه. Le matin, je les trouve classe, fumée peut-être, mais هكذايا en boule قعدوا بزاف فيها les traces ومام الغبرات شد فيهم بزاف alors c'est à éviter. ceux-là تاني يضويو c'est mieux que هذوك الكحولة mais الكحولة فيهم un charme très spécial. عندكم هادوما ثاني شابين. On dit quoi? Voilà, عندكم هادوما C'est pas notre poste d'énergie le plus flagrant. Non, non, si, on peut. Non, mais vas-y, achète. Ça c'est de la folie اللي هالي يشريه باسكو يتعذب في النقا تاعو.
سينو هادو لي بلو سامبل عاودوا ولاو بزاف تلقاهم دوكا في لي نوفو ريستورون في لي نوفو ميم يديروهم ميم في الديور مي شفت فيهم شويه غبار سيرتو في البلون جافي سا افون. Alors pour finir, نحبس لكم la vidéo parce que ça fait 30 minutes et quelques secondes via d'or. نوريت لكم à peu près ce qu'il y a dans Ikea aujourd'hui, les cadres. حبيت برك نقول لكم بلي voilà, c'est très très beau de mettre des cadres ولا كان عندكم ليل ساعة كبير هكذايا 3 cadres qui complètent كامل la nature ولا كيما هادوما c'est très très beau يمشوا هكذايا في les mêmes temps تاع le dessin في les mêmes temps تاع les couleurs etc. c'est très très beau et voilà ça donne un esprit très très large, ça éclaire votre intérieur. Il y a plusieurs modèles. هادوما جبتكم ملي شفتوهم. On voit vraiment un esprit très très large parce qu'il y a de tout, il y a de tout, il y a de tout. Il faut juste تعرفوا كيفاش تشبحوا الكادر ديالكم وما ديروهمش عاليين بزاف وما ديروهمش حاطين بزاف وما ديروش ان بتي كادر في حيط كبير باسكو يبان بلي فيه اللوش. الوغ هاد لو كوتي فيه لي كادر كيما وريت لكم اي بورتون ما كاش حاجه كبيره. هاد لو كوتي فيه المرايات دوكا انا جو في فينير. كاين ميم هادوما اللي خرجوا دوكا جديد بزاف شابين شغل genre des cadres mais c'est pas des cadres يجوا شغل en papier بصح ما يبانش فوالا تجي هكذا شغل قمر هو سي en papier c'est moins cher et c'est beau. alors نروح نكمل انا ندير الرسمو ديالي كامل باسكو نسحق تاني شويه مرايات ونتلاقاو ان شاء الله في ساعه الخير. نقول لكم خليت لكم الخير ولا عجبتكم لا فيديو خليوا لي دي كومونتير وانتم واش راكم حابين تشوفوا بعثوا لي خلوا لي دي كومونتير بارطاجيو لا فيديو ولا حبيتو abonnez-vous si vous n'êtes pas encore abonné. سلام سلام باي.